هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كله بخير. صلوا على سيدنا محمد. شباب ما رمضان كريم علينا وعليكم، وتنعاد بالصحة والسلامة يا رب. شباب لا تنسونا باللايك واشتراك وتفعيل الجرس. وعندنا كلان كي اس بي حابب ينضم من الماشي تقييمه فوق، وكيدية 3 واسلوبه حلوه ولاعب حلو جاي يلعب ويانا على الكونتر. شباب وشغله والله احنا جاي تنافسون تقولون انتم تصورون على مود مصلحه، واحنا مو على مود بس احنا بس نريد انتم تمشون تضحكون. الله سامي. انا اتمنى تضحكون يعني والله. يلا لا يا اخي لا تسوى، لا ما جاي يأثر. ما اقدر قلت تبي يكون عباس اسمه مستحيل ساعة بسنتين صرنا 4 ساعات ما 5 ساعات نصور، وما جاي ناخذ الجيم كلها على مودكم صرنا ساعة نصور. كيفكم الله مساعدكم جيم بس ما بي صوتنا فحذفته التصوير. لايك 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 امشي اللايك. نموت ونخسر نموت ونخسر نموت ونخسر. يا اخي اذا خسرنا الجيم اللي وراها نطلع. شوية نسحب شاني حلقنا يا بس، وذولا تابعين ما يحطون لايك. اخي حطوا لايك والله مو بفلوس، هسه اللايك بربع دينار بيميجا. لا تحطون تبيكم الله عجب الدمام شو زعور واحنا سوا مسهرين. والله وين سبع ساعات احنا ضبابين صارنا 7 ساعات تدري؟ ايه 7 ساعات احنا بيت ساعات ساعة بثنتين هسه، وبيت ساعة شو اسمه كنا نصور شي بيت 6 ايه احسب 7 و8 7 نصور 6. ايش فيك؟ ولكن ذاك ساعة على سلا راح ننزل. يا اخي والله ما تستاهل تكدس القطار صادق جيني بدك صعدت فوق ينزل. وانا كنت ريموت؟ لا وين جيت ريموت؟ راح هناك. شباب لايك. سعادة تعال ما أخذ السلاح. وينهم؟ عراق اسمه يا عراق عمي عراق، وايد زدنا اسمه عراق. وين سووا طبوا فايت وينهم؟ دبس هني هذاك. تريته؟ لا هذاك سامي وش هو نزف لي اياها لما ترجعني. تيجون اقتلوا هذا بدوزي. سامي ليش ما يحطون لايك؟ والله ناس كانوا يجوني فوق. ممكن ايش يجوني؟ جيجا انا لا بس قاطع عندك خديته قام سوى ليش؟ أنا شو مسوي؟ لا انا البس الميزة. شوف عليه بس خلي بوش الولد انا خدعته بالمسدس. بخبش فوت. يا اخوي اوف يا اخي توكل يا اخوي. لا لسان مشيته بوت لا بوت. ما طلع خذاني
ها صوفي ترى طردك من كلامي أو في الدبس اريده ماتي أبا ما اريده والله يا اخي هي ضربة واحدة مات وينهم الزلم مريت نسوان يا امشي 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 لا وهاي ناس اها تعال انزل راح خاف شلون بش هيني هذا بوت والله هيني ذكرش عوف عوف بوت تدري كم؟ ها؟ رجعت طالعة من عندك سكوب شنو السكوب ده؟ والله ما عندي يعني السكوتين مو جيم وين جد فول لا بانو ايه لا تعال انزل فوق السكول وقعني تعال اصعد لا تموت تصعد أنا مش عادي لا بشيك Hold it! Don't move! شلون نقطة وين هذا صعب قال لا تصعد لعندي مسدس خايك لا تصعد عندي مسدس خايك لما اني طفلت تطب وراها اثنين مو واحد اثنين كم شيء اثنين يدو على صح يما ابو الأوزي بغدادي اسمه مو ايه بغدادي كم انت تروح ستة ما أدري ما نحن صدق ليش الناس يعرفون ما دار شان خدماتي تومي داسمة ايه خدمات ما ريتها بعد واحد ترى كتير هو هذا بالكار مو هو هذا بالكار بالدكتور شوف رتبيت له بالثراني بس إذا أشوفها شروع علي عندك سكيلتين اثنين ستة ولا سكوباسني كان سلاح ما عندي في ربيع بالوقت هم بش هي ماي تيميت قبل يجيك قبل ليه شدة من جد وحني اثنين والله عراني لك اهلي طلقتي انت تدري صح شتوبة هاتشت دبيتك باش حرك بس ستة صوفي حرك بس ستة خلاص خلاص حرك ودي حذفوني بس واحد انت حرك انت لا انت إذا في لبنان ولا هيك هم
هم اثنين ترى، بس واحد. تعالى انزل. انزل جوا. خفنش وش تعال ساعدي انا ركبها. تعال ساعدني. ودي العاب. تعال يلا. يلعب بس مو على اي. يلا. تلقى كيف؟ جاهز ما راح تركض عليه. والله ما عندي. صفر. ما عندي علاج. ما عندي كل شيء هذا. ليش اسكت مانيو؟ ما ادري شيء. Let's go 8 كار. شنو ما قال شيء. هذا السلاح. حرك بس. والله هذا دبس. دبت الكي. هاي صارت هنا سوي نجارة. ايش بيك صاير اسكت؟ عاد احسن. لا صفيناها وعلي. راح احنا اسبوع ما نباع. هذا اسبوع 4. كده تبي ادي سكور واسكت هنا. وش شنو؟ يعني من العالجك. هو مو انت. باقي دي 2 بشتين. وينها؟ بشتين ليه كذا؟ ورا السيارة. شوفها على الشارع. بالله سوي واحد كلش مدمج. نوبية وعلي. نروح نوبية. خل نروح مع متابعين نسوي حماستهم. اوه لاعب. اقتل هذا البوت. تعال وراي. اوكي طيب ثاني. عرفت اطلع لهم اوبن عادي. خاف لاعب. أوه. لاعب يابا. تفضل خليه يجمني. رجال عمارتنا. رجع. يس. العمارة مو. أصلا بتشب. قلت لك لا عيب. أبو داسية. طب الداسة مو رجعنا هم ذول السنين. أبو داسية ولا الثاني؟ يجي. والله. ده المدول. إيش بقى تدري بيه؟ حتى تجي من السيارة أو تدري دول. بش ما اشتكي. بس تستخدم الداجة لا بس. آخر سيارة جد شو اسمه؟ سيارة بال بش. والله. لا رجع المكانك ولا مكانك؟ والله هنا. كم شد بس. كيكيتا اوكي؟ لا. عندي مسدس عندي. تعال حبه ما عندي سلاح بس مسدس. كم جيت له؟ كله جيت. يا أخي خافين. شو بس خلي العالم هذول اللي يسكت درس. انت انا قبلك منه او قبل منك؟ لا بلا كذا. بلا كار. ما كراش لا. وش ايش كده جاسكوب بالكار ما في. هو سلاح مو خوش سلاح. تعال اقوى منه. بلا تخدمه. قبلك منه. وين درهم؟ والله ما درهم.
بدينك ولا هدول شاي سلفر ايه هو؟ احنا والله عندك كفور الزون نفسه ما مشى. والله حكيت له هو واحد. روح بس هذاك الدنجة تظهر والله ما دله وانت طلع هي يا زلمه لا تلوت. انا ذكي. شو ردة فعلك؟ روح للأهل سكول. بس خل احسن السلاح. وش؟ هو لا سماعاتك عطلانات؟ طيب وخر لا عطلانات. شو اسوي في ده؟ تعطيني ايش هذا؟ كفيت تردد هذا بدل ثاني. خوش صار لي تعال يا اخي تنش حاسوب حبيبي والله تعال تنش حاسوب شي. تعال يمي. خلاص طلع هو ده هذا من العمارة اوغانوك. لا تعال. لا مو من العمارة. يزون بسرعة جزون بسرعة يا طيب. ولكن نفس ما وصلنا. خلي كمل تهيئ راحت. راح اجيب داس وجهك. خوش 17 دقيقة. تاكل اجيب داس وجهك وتغسلي عوفك. غسل اوكي. قول اذا اهلا جاي خسي كتلك بعد واحد. ايه رجعت واحدة. يا ولد رجعتها. يمكن ما فش خلها يل راحتك. خلها اصفر منها اصفر كلها تشير ما قصدك. وكان جت الفزعة خلصنا اليوم. ها والله يا ابني ليش ما حد وقف لا تخش حد حبيبي والله. وقف لا توش. وقف عادي تنتظرني يا ولد. يا ولد ليش؟ هو اسمكم ولا سموك سموك أنا سمعت سموك. شادي تعال عادت يمك؟ ايه مشيت. جابوني انزل هنا. دادك نيت سوري لون جابوني لو يدوح له من هذاك الدرج هناك مو صح. وش اتفر لهم نفس صخرتي. صورة حرامات كترت ها. ترى جيدي يجي ما في شيء علامات. هذا كامل عدي شو اسمه؟ عندنا تبليس كله. صدق؟ شوف والله لوته حلو. لا مو لوتاني. شباب شلون الجيم؟ اكيد حماستهم. روح داك واتورا. هي وين داستك؟ صحابي بنزين داستك وين؟ شو بشي دن ما بي بنزين ما ما
لا يا صوت تضحك علي انت. الشوبشي يا خصوم ما بيا بنزين. الشوبشي أحلى هذا الشعر. الله عليك. أتمنى الشحن وقتها. ما عندك بنزين؟ ما عندي فلوس. حالتي تعبانة يعني. يعني كلش كده. الحمد لله وشكر يا اخوي على كل حال. يلا سوين نروح. هلو نايم قاعد. شباب ما أقدر. السحر ودي. يلا بينا ما نسوي الشغل. قبل دوام بيسمع. خلنا نطلع له. ايش عندك؟ يا اخوي ركض وراه. ايش سويت فيهم؟ جيدي سويت معه. ايش كنت ناخذ يطلع لك واحد تركي يسوي لك يلا ما بقى. 7 7 و7 7 و7 7 و7 1 2 3 الشوبشي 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 حلو بيبي شت الدور بيبي شارد مامي شت اختي تجيري لا بس كيس تنصر. وصلنا هنا اخذناه عشان راح نسد تصوير. هذا عادي. السحر ضحكة. بس راح نسد الفيديو. حبيب قلبي. يخبط طالع الأمين. ثواني والله الصفر. سويت فيه عصفر. لا على الله. ثواني بس احنا نروح. والله كنت كمبر. ما كنت يا أخي ما كنت كمبرة.
يلا شباب لا تنسونا باللايك واشتراك في جاز. جود باي.